السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا في صفحة أثاث ثقة من قناة أثاث ثقة. كما وعدناكم أثاث ثقة toujours غير جديد. خوتي اليوم جبنا لكم موديل، يعني كما يقول لك بيزو 2 بزاف شابه. خوتنا خدمنا لكم في ال noir، الناس عشاق اللون الاسود. خوتنا رانا جبنا لكم la chambre noire بزاف شابه والسعر تاعها خيالي خوتي، ودوك في la fin راح نقول لكم السعر تاعها. راح نبداو نوصفوكم خوتنا la chambre à coucher هذه ال noir. خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها الموديل واسمه خوتنا، نعاود نكرر لكم بيزو 2. بيزو 2 هذه خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها تحتوي على 3 portes coulissantes، يعني اللي خرجوا تحفة ما شاء الله. ال métrage تاعها 42 خوتي، l'encadrement تاعها كاع bois rouge premier choix خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. الباب الايمن تاعها خوتنا درنا لكم نص panneau نص miroir خوتي كيما راكم تشوفوا فيها، يعني في البرونز حاجة شابه ما شاء الله. الباب تاع ال milieu تاعها خوتنا خدمنا لكم ب l'incisure كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة تحفة ما شاء الله. درنا لكم هنايا chromage تاع الباب خوتي، finition قوة عند اثاث ثقة، finition واتقان خوتي. الباب الايسر تاعها خوتنا كيف كيف درنا لكم miroir بالطول في البرونز، يعني خرج تحفة ما شاء الله. فيه poignée bronze. نروحو le haut تاعها خوتنا، le haut تاعها اللي خرج تحفة ما شاء الله خوتي، فيه deux spots كيما راكم تشوفوا فيها، يعني حاجة قوة ما شاء الله. وكيما وعدناكم خوتنا هاد اثاث ثقة، يعني تلقاو صحة وتلقاو finition خوتي. راح كيما شفتوها على الشكل الخارجي تاعها خوتنا، راح ندخلو لداخل خوتي. بسم الله. ال milieu خوتي نبداكم في ال milieu، فيه la tringle plus étagère، والجهة اليمنى تاعها خوتنا فيها 3 étagères، حب يقول 4 دفات ترفد ما شاء الله. نروحو ال côté على اليسار خوتنا، الراية تاعها importation ما فيهاش تقربيع خوتنا، يعني حاجة قوة ما شاء الله. الجهة اليسرى خوتنا كيما راكم تشوفوا عندك فيها 3 étagères، حب يقول 4 دفات ترفد ما شاء الله. انا نروحو خوتي ال lit تاعها، ال lit تاعها اللي فيه 1.60 sur 1.90، يعني متر وستين على متر وتسعين. خدمنا la capitonnage تاعها بزاف شباب في l'antitache. تفضلوا خوتي، يعني حاجة قوة ما شاء الله. نروحو petit dossier تاعها خوتنا، petit dossier تاعها خدمنا لكم panneau كاع en bois rouge خوتي كيما راكم تشوفوا فيه. هذا le lit تاعها خوتنا. نروحو la table de nuit تاعها اللي خدمناها لكم تحفة ما شاء الله. تفضلوا معنا. الشكل الخارجي تاعها خوتنا درنا لكم قاعدة زجاجيه كيما راكم تشوفوا فيها، يعني قوة ما شاء الله. الداخل خوتي عندكم فيها tiroir غامق يرفد، حاجة bien finie. كنتو كيما لاحظتو خاوتنا l'armoire و le lit و la table de nuit. راح نروحو ال coiffeuse، يعني coiffeuse تاعها بزاف شابه كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. الشكل الخارجي تاعها فيها 3 tiroirs plus قاعدة زجاجيه، ودرنا لكم خوتي المراية تاعها بلازما كيما راكم تشوفوا، يعني تحفة ما شاء الله. ندخلوا لداخل خوتنا، tiroir تاعها بزاف شباب غامق en bois rouge خوتنا كاع كيما راكم تشوفوا فيها. خوتي كنتو مع la chambre بيزو 2 اللي ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنايا خوتنا. والسعر تاعها تواسي 10 ملايين و800 خوتي مع النقل والتركيب 48 ولاية. وال pack هذا راكم تعرفوه خوتنا، عندنا pack D25 اللي فيه matelas D25 و sommier coffré و porte-manteau و بوف وزوج مخايط ومسند ب 3 ملايين. وال pack D30 خوتنا راكم تعرفوه فيه matelas D30 و porte-manteau و pouf وزوج مخايط ومسند و sommier coffré خوتي. ورانا هنا غير باش نخدموكم خوتنا، واللي عجباتو هاد la chambre يتصل ونحن في الخدمة. ما تنساوش les j'aime و les commentaires وبارطاجيو ال maximum خوتنا. سلام.